دي مش بس شكلها مختلف عن الكفتة المصرية العادية، كمان طعمها مختلف لأن مكوناتها أصلا مختلفة شوية، بس حلوة جدا، جربوها كتغيير. هعمل نص كيلو لحمة، فهحتاج عليه بصلة متوسطة وطماطماية صغيرة وقرن فلفل أحمر ونص حزمة بقدونس. هما بيخرطوا الخضروات دي بالمخرطة، بس أنا كان أسهل أضربها في الكبة. اضربوها لحد ما تبقى بالشكل ده أو أنعم من كده كمان شوية. اللحمة المفرومة اللي كانت عندي كانت قليلة الدسم ومفرومة وش واحد، بس دي مش أحسن حاجة للكفتة. الأحسن دسمها يكون أكتر وتكون مفرومة وشين، بس بما إني مش هحطها على سيخ فمش مشكلة، مش هخاف إنها تقع منه. حطيت نص كيلو اللحمة ده في بولة وحطيت عليه الخضروات اللي بشرتها، بس الأول عصرتها بإيدي كده من المية اللي فيها. لو بعمل كفتة على سيخ هستخدم المية دي وانا بصبعها على السيخ، بس بما اني هعمل شكل تاني فمش محتاجينها، ممكن تحطوها على السلطة. على اللحمة دي كمان حطيت نص كوباية بقسماط ناعم، للي مش من مصر لو مش عندكوا ده بدلوه بخبز بايت مطحون بريد كرامز. والتوابل اللي حطيتها هي معلقة صغيرة ملح ونص معلقة صغيرة من الحاجات الجاية دي: فلفل اسود، كزبرة، وصماق، وبهارات لحمة. وهرست عليها فصين توم. زي ما انتوا شايفين المكونات مختلفة شوية عن الكفتة المصري، وده اللي هيديها طعم مختلف ومميز. قلبت المكونات في بعضها بإيدي، أو مش قلبتها، أنا كنت بعجنها عشان المكونات تتوزع كويس وتبقى اللحمة زي عجينة متجانسة، أعرف أعملها بالشكل اللي أنا عايزه. والشكل اللي أنا عايزه هو دواير كده. عملتها بإني خدت حتة من اللحمة وعملتها على شكل كورة، بعدين بططتها بإيدي كده وسويت اطرافها عشان شكلها يبقى مدور مظبوط شويه. ممكن تعملوها بالحجم اللي تحبوه، بس خلوا بالكم ان كل ما الدهون زادت في اللحمه كل ما حجمها هيصغر اكتر بعد السوا. انا قسمت النص كيلو ده 12 قطعه وشلتهم في التلاجة يتبلوا شويه على ما ولعت الفحم، وعملت سلطه البصل بالصماق. للسلطه قطعت بصل احمر شرايح رفيعه، ممكن تستخدموا ابيض بس الاحمر مناسب اكتر ليها. حطيت البصل ده في بولة، والبصلة واحدة متوسطة حطيت حوالي ربع كوباية بقدونس مبشور، وعصرت عليها ليمونة صغيرة، نسيت اشيل البذر منها قبل ما اعصرها للأسف. وكمان حطيت معلقتين كبار زيت زيتون، وربع معلقة صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة صماق. وقلبت كل ده وبس كده. على ما اسوي الكفتة هيكون البصل طري وبقت السلطة جاهزة. انا شويت الكفتة دي على الفحم عشان العيد وكده، بس ممكن تسووها في طاسة بنفس الطريقة عادي جدا. اول حاجه مسحت الشبكه اللي فوق الفحم بمنديل فيه زيت عشان الكفته ما تلزقش عليها. بعدين حطيت الكفته، وعلى طول لما بشوي اي حاجه على الفحم لازم اشوي معاها الخضروات اللي هاكلها جنبها. شويت معاها طماطم وبصل وفلفل. لما الكفته استوت من تحت قلبتها. حاولوا تتابعوا الكفته كويس وانتوا بتشووها عشان ما تتلسعش منكم كده، ولو حسيتوا انكم قلبتوها بدري شويه مش مشكله، ممكن تقلبوها كذا مره. لما الكفته استوت بالكامل شلتها من على الشوايه وطفيت الفحم. ما كانش عندي عيش تركي فاستخدمت عيش لبناني، البلدي والشامي برضه هيبقوا حلوين عادي. حطيت الكفتة فيه في النص ومعاها الخضروات المشوية وسلطة البصل بالصماق. السر بقى في لمعان الكفتة التركي هو الحركة أو الكارثة اللي هعملها دلوقتي دي اتعلمتها من طباخ في تركيا، وهي إن أسيح زبدة على النار وأحطها على الكفتة بعد ما تستوي وهي لسه سخنة. هما بيحطوا كمية كبيرة قوي من الزبدة، بس زي ما انتوا شايفين أنا قلبي مش مخليني قادر أحط كتير، بس بصراحة بتفرق قوي، حطوا لو حتى كمية صغيرة منها. ممكن كمان بعد كده تحطوا سلطة طحينة أو حمص أو محمرة أو تومية. قولولي إيه الصوص اللي ممكن تجربوه عليها. الكفتة نفسها بقى رهيبة، لو ما جربتوش الكفتة التركي قبل كده فهي حاجة مختلفة عن الكفتة وعن البرجر، لازم تجربوها عشان تتخيلوا الفرق. وطعمها حلو جدا خصوصا مع البصل الأحمر والخضروات المشوية دي، فجربوها وقولولي رأيكم. ولو لسه بتتفرجوا، شكرا جدا انكم بتتفرجوا للآخر.